بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أصدقائي المتابعين، اليوم إن شاء الله راح نحكي عن أسباب عدم تشغيل السيارة. طبعا راح نحاول نشخص المشكلة. بداية يا حبايبي، لاحظ إنه ما في عندي أي ولا دقة سلف. كمان في ملاحظة ثانية، إنه لمبة التشيك إنجن اتأخرت حتى اشتغلت. دائما يا حبايبي المؤشر على تشغيل كمبيوتر السيارة او وصول كهرباء السيارة اللي هو لمبة التشيك انجن. لكن يا حبايبي هذه مش خلينا نحكي، هي قاعدة مش عامة، ما نقدر نعممها على جميع السيارات. يعني بعض السيارات لمبة التشيك انجن مش ممكن، يعني مش ضروري انها تكون موجودة حتى تشتغل السيارة. طيب يا حبايبي، منين نبلش؟ اول شغلة نبلش فيها نفحص كل الفيوزات. طبعا انا مجهز. نفحص كل الفيوزات يا حبايبي الخاصة بالمحرك. ندور على فيوز محروق مثلا، عن طريق انه نحط الفيوز، نتأكد نشوف مثلا هون في كهرباء، وهون على الطرف الثاني لاحظ في كهرباء، اذا هذا الفيوز سليم. الفيوز اللي بعده لاحظ هون اعطاني حامي، هون اعطاني حامي برضه، وهكذا الى ان نمشي على كل الفيوزات. لاحظ يا حبايبي انه الفيوزات راح تكون سليمة 100%. انا فحصتها، ولكن حاب افرجيكم الخطوات. الان انا بعد ما فحصت كل هالفيوزات هاي، راح اعطي كهرباء للسلف مباشرة حتى اتاكد هل مشكلتي انا بالسلف او انا مشكلتي منطقة ثانية. شوفوا يا حبايبي، انا حاب افرجيكم. شوف، راح لما اوصل مباشرة على السلف واعطيه كهرباء، نلاحظ انه السيارة تدق سلف لكن ما تشتغل. طيب لازم ناخذ بعين الاعتبار يا حبايبي انه السيارة هاي عليها ايموبلايزر، نظام مانع سرقة، فاحتمال يكون مثلا العطل منه. الان بعد ما شيكنا على كل فيوزات يا حبايبي، انا راح اجيب جهاز الفحص يا اخواني. بعد ما ربطناه على المركبة راح نعطيه عملية سكان. قرب الصورة. لاحظ شو حكى لي على MPI ديزل، انه نوت ريسبونس، يعني ما في تجاوب. الان بمرحلة الفحص يا حبايبي، احتمال يعني بعض السيارات تكون عندها قدرة انها يعطيك نتيجة فحص حتى لو الكمبيوتر مش شغال، وبعض السيارات لا، لازم تحتاج انت تعمل طريقة ثانية. لاحظون يا حبايبي اكواد الاعطال كلها شو هي. يعني شوف الميتر اللي هو العدادات بيحكي لك انجن كان تايم اوت، انه يحاول يتواصل الكامبس اللي تعرفوه انتم، الشبكة اللي يتواصل فيها كل الكمبيوترات اللي داخل السيارة. مش كل السيارات على الكامبس يا حبايبي، في سيارات على الكي لاين، في سيارات على البي دبليو ام، في اكثر من خط اتصال او شبكة اتصال داخل السيارة. نلاحظ انه العداد او الكمبيوتر الخاص بالميتر او عداد السيارة ما هو مش قادر يتواصل مع الكمبيوتر. الايتاك اللي هو البي سي ام كمان، شوف مش قادر يتواصل مع السيارة. وغير هيك بيحكي لي هان انجن اي سي يو ايثنتيكيشن تايم اوت، يعني هو قاعد بيحاول يتاكد او يتحقق من الاي سي يو، لكن تايم اوت يعني الوقت انتهى. المفروض انه كان، خلينا نحكي، هم يعطوا لهي العملية على سبيل المثال 30 ثانية او 30 جزء من الثانية على سبيل المثال، فينتهي هذا الوقت، فبيعرف انه ما في تواصل مع الكمبيوتر. كمان نظام الايموبلايزر يا حبايبي نشوف انه مش قادر يتواصل، كمان يعطيني نفس الكود، مش قادر يتواصل مع كمبيوتر السيارة. اذا الان عندي احدى امرين، يا اما في قطع باسلاك الكمبيوتر، يا اما انه الريلي او الكتاوت الخاص بالكمبيوتر او الفيوز الخاص فيه محروق. الان بما ان احنا فحصنا كل الفيوزات يا حبايبي، ولقينا انه هاي الفيوزات سليمة، انا حابة افرجيكم المخطط هون، ان شاء الله انه يبين عليكم. هذا نلاحظ في عندنا ريليهات على صورة زي لمبة التشيك انجن او زي صورة محرك، وهون في فيوزات. المشكلة كانت يا حبايبي في هذا الريلي، هذا الريلي في مشكلة، لانه الريلي لما انا اعطيت مكان الريلي هون، لما اعطيت انا كهرباء، ما ادري تسمعوا معي ولا لا،
لاحظ نسمع صوت التشغيل، صوت الثروتل اشتغل والاي جي ار بلش يتحرك. فعرفت انه هاي المشكله هون. طب انت شو تساوي بهاي الحاله؟ لنفرض انك على الطريق، شو تساوي؟ عادي مثلا هذا الريلي الخاص على سبيل المثال بالزامور او بالاضاءه، جيب اي ريلي انت مش بحاجته تقدر تفكه من مكانه وتركبه وين؟ وتركبه بمكان الريلي اللي كان متعطل. طيب عشان نتاكد يا حبايبي، شوف انا بس راح اعطي للسلف مباشره من هون، اشتغلت السياره معنا. طيب عشان ناكد هاي العمليه يا حبايبي، شوف بس اشيل الريلي اشتغلت، طفت السيارة. ممكن يسأل سائل انه يقدر اي حدا يوصل هاي الريلي ويشغل، يجرب يشغل السيارة من هون راح تشتغل السيارة. بحكي لك هذا الكلام غلط. ليش؟ هذا يقودنا لمشكلة ثانية اللي هي، لاحظوا يا حبايبي التابلو كامل ضوى معي. فالآن هي أنا طلعت المفتاح برا، بدي نرجع نحاكي العملية فرجيكم. هاي الريلي هذا مكانه، شوف الآن طيب يمكن يجي يسأل سائل يقول لأنه السويتش مسكر. طيب نجيب مفتاح ثاني راح نجيب مفتاح ثاني مش مبرمج على السيارة زي هذا، ونفتح السويتش يا حبايبي. أنا بدي أوصلكم معلومة هسه راح تعرفوها. هاي السويتش فاتح يا حبايبي، جرب نشغل. اللي بدي أوصلكم معلومة يا حبايبي، هاي هي هون راح نلقاها على جهاز الفحص. شوف لما أعمل فولت سكان مرة ثانية لحتى نعرف أهمية أجهزة الفحص يا إخواني بالتشخيص. مش دائما الفاحص والفيوزات هي اللي بتساعدك، مش دائما الخبرة هي اللي بتساعدك في أمور. لازم إحنا شوف الآن لما عملنا فحص مرة ثانية، هي الحمد لله قدر يتواصل مع كمبيوتر المحرك، لكن أعطاني إنه في فولت. طيب نشوف شو الفولت تاع المحرك. شو حكى لنا؟ اقرأوا incorrect immobilizer key، يعني لو تظلك تقطع بالسيارة أسلاك وتوصل أسلاك لا يمكن السيارة تشتغل، لأنه بحكي لي إنه المفتاح اللي راكب عليها هو مش مفتاح اللي بيشغل السيارة. لاحظ كمان هون يا حبايبي تغيرت الأخطاء، صار عندي ترانسبوندر ريد ايرور. ترانسبوندر يا حبايبي اللي هو الشريحة اللي موجودة جوا المفتاح، راح إن شاء الله نعمل لكم حلقة عليها. طيب الآن لنفرض أنا المفتاح مزبوط عندي 100% وتأكدت من التوصيلات. طبعا كيف نتأكد يا حبايبي؟ لنفرض أنه طلع عندي مثلا خطأ خلينا نحكي بالأسلاك. يعني أنا تأكدت مثلا من كل فيوزات مزبوطة وكل الكتوتات تأكدت مثلا منها مزبوطة، فمنين بدي أجيب مثلا مخططات السيارة؟ لازم يا حبايبي ترجعوا على المخططات. ما بزبط أنا أنت تنعث الجدلة أو تفكفك بجدلة السيارة على كيفك. لازم أنت تجيب المخطط تبع السيارة وتمشي عليه لحتى أنت تقدر تعرف المشكلة بالضبط وتحصر مشكلتك. علبة الفيوزات هذه زي الليجو مركبة تركيب، تقدر انت تفكها ونقدر نتبع الاسلاك سلك لغاية ما نوصل للمكان اللي بدنا اياه. من هون يا حبايبي نقدر نروح مثلا على السيركت دايجرام. لاحظوا معي هاي مثلا نختار كلمة جنكشن بلوك اللي هو يا حبايبي ايش؟ علبة الفيوزات، يسموها جنكشن بلوك. لاحظ بيعطيني مخطط الدائرة نفسها داخل علبة الفيوزات، عشان اذا حاب انا اتبعها باستخدام الملتي ميتر يا حبايبي، او اذا انا بدي اشوفوا كيف اعطاني كمان كل الفيوزات، او اذا بدك انت الاسلاك من والى، طبعا يعطيك اياهن بالرقم. شايف بالرقم واللون لحتى يسهل علينا العملية. الآن لنفرض احنا شيكنا كل الأسلاك طلعت مزبوطة، وشيكنا كل الفيوزات طلعت مزبوطات كمان. يظل عندي مشكلتين رئيسيات يا حبايبي اللي يمنعن تشغيل المركبات. أول إشي طبعا حسب نوع المركبة، أول مسبب رئيسي هو حساس الكرنك.
الآن عندنا بالمتسوبيشي مثلا، بسيارات المتسوبيشي حساس الكرنك لحاله ما بيمنع التشغيل. يعني إذا هسه الآن أفصل مثلا حساس الكرنك، إذا جربت مثلا إني أفصله وأحاول أشغل السيارة راح تشتغل السيارة، لكن تشغيلتها ما راح تكون صافية. لكن إذا فصل حساس الكرنك وفصل معه حساس الكام شافت، طبعا حساس الكام شافت يكون موجود هون ورا، إذا فصلنا الاثنين مع بعض يا إخواني ما راح تشتغل السيارة. طبعا الحساسات يا حبايبي إلها قراءات أو إلها أكواد. يعني مثلا ممكن أنت تبحث هون على البرنامج أو على كود الفحص، هون بيعطيك مثلا كود B 335 اللي هو حساس الكرنك. حساس الكرنك يا اخواني اذا اعطاك بي 335 يا اما الحساس مقطوع عنه الكهرباء يا اما الحساس متعطل. بينما مثلا لو اعطاك كود بي 016 على سبيل المثال كمان يكتب لك بجنبه كرانك شافت بوزيشن سنسور، تكون يا حبايبي المشكله وين؟ بالتقسيمه، لانه هو ياخذ القراءات من حساس الكرنك، ياخذ القراءه يبعثها للكمبيوتر، الكمبيوتر يقارن بين حساس الكرنك وحساس الكام شفط. هسه فيزيائيا هم الاثنين نفس الحساس، حساس الكام شفط وحساس الكرنك نفس الحساس نسخ لصق، لكن اماكنهم مختلفه. واحد موجود على بكره الكرنك تحت بالاسفل يا اخواني، وواحد موجود على نهايه عمود الكامات عشان يقيس يشوف عدد اللفات اللي فوق للكام ويقارنها مع عدد اللفات اللي للكرنك تحت. طبعا يا حبايبي كل 360 درجة يلفها حساس الكرنك لازم يعطيني 5 فولت. يعني ليش كل 360 درجة يا حبايبي؟ كل لفة كاملة يلفها الكرنك تحت يلفها عمود الكامات مرتين، عمود الكامات يلفها مرتين، كل لفة يلفها عمود الكرنك تحت عمود الكامات يلف مرتين. طيب يا حبايبي طبعا هذا الاشي اكيد يختلف من سيارة لسيارة. في نقطة ثانية حاب أذكرها كمان بحساس الكرنك اللي هو الكود 330 أو كود 340. هذا الكود بيدلك إنه البكرة تبعت الكرنك في عليها عدد أسنان. هسا مثلا هون بالمتسوبيشي 30 سن، بالتويوتا في 4 أسنان. هذول الأسنان يا إخواني إذا انكسر سن منهن راح يأخذ الحساس الكرنك راح يأخذ قراءة خاطئة، راح يخلي السيارة تشتغل لمدة دقيقة أو أقل من دقيقة وتطفي لحالها. هذا بسبب البكرة تبعت الكرنك. يعني أنت لما تيجي تفحص جدلة السيارة تلقاها كاملة، تجي تفحص الفيوزات راح تلقاها مضبوطة. المشكلة راح تكون بالكرنك يا إخواني تحت، البكرة نفسها تحتاج إلى تبديل. طبعا هذا الكود بسيارة تويوتا بالهايلوكس يكون رقمه بي 335. هذا يا إخواني يدل على بكرة الكرنك تكون مكسورة. بسيارات تويوتا إذا كان في أي مشكلة بحساس كرنك ما بتشتغل السيارة، لا يمكن إنها تشتغل، لأنه حساس الكام شفط راكب على طرمبة الديزل يا إخواني، مش راكب على الكامات، فما بيقدر يحزر قديش عدد لفات الكرنك منها، لأنه حساس الكام في له وظائف ثانية بهاي السيارة. طبعا من سيارة لسيارة تختلف. عشان المحرك الديزل يا إخواني يشتغل يحتاج ل 3 أشياء. أول إشي يحتاج لفيول لوقود، ويحتاج يا إخواني لهواء، ويحتاج لضغط مناسب. هسا في معلومة مغلوطة الناس تفكرها انه بدي 14 جزيء مثلا ل 14 جزيء هواء لجزيء واحد مثلا بنزين. هذا بسيارات البنزين يا اخواني، بالديزل ما له دخل الكلام هذا، بالديزل ما له دخل الكلام هذا. فاللي بيصير بسيارات الديزل يا حبايبي اذا كان عندي ديزل صالح للاستعمال وكان عندي هواء وكان عندي ضغط مناسب كومبريشن، راح يصير في تشغيل حتى بغض النظر عن الحساسات. الحساسات يا اخوان قلنا وظيفتها بسيارات الديزل او باغلب السيارات هي فقط مراقبة. الان اذا انا تاكدت من الديزل انه واصل، السيارة ما بتشتغل، اول اشي بفك الخرطوم هذا، بضغط على هاي الطرمبة اليدوية او الضراب احنا نسميها، تضغط عليها مرتين ثلاثة، شفت الديزل يطلع منها، خلص انا بعرف انه الديزل واصل لهون. بنفك ماسورة من مواسير الديزل عند البخاخات مثلا، نحاول نشغل، شوفنا الديزل واصل لهون، معناته انا الان مشكلتي مش ديزل، مشكلتك مش ايموبلايزر. اذا الديزل واصل لهان مستحيل الديزل مشكلة اذا الديزل واصل لهون مشكلتي مش ديزل. الان اذا البخاخات واصلهن كهرباء
إذا فحصت البخاخات وواصلهن كهرباء يا إخواني، نفحصهن عن طريق هذا البخاخات، عليهن خط حامي دائم وخط بارد متقطع. البارد المتقطع جاي من كمبيوتر السيارة. إذا البارد المتقطع شغال والحامي شغال الآن، يعني البخاخات الأربعة واصلهن كهرباء، الآن أنا أجزم إنه السيارة مش عطلها لا إيموبلايزر ولا طرمبة ولا إشي كهربائي، لأنه بناء على أنه المفتاح سليم، الكمبيوتر اتخذ جميع الإجراءات الوقائية، عرف أنه أنا صاحب السيارة الأصلي ومعي المفتاح وعملية التشغيل نظامية، أعطى أمر للبخاخات أنها تفتح وتسكر. طيب شو المشكلة؟ تكون واحد من اثنتين، يا إما هواء ما في، يا إما إيش؟ كومبريشن. وعلى الأغلب بيكون كومبريشن. كومبريشن شو هو يا حبايبي؟ ضغط. كيف تكشفوا عن طريق روديتر السيارة، إذا كانت السيارة مثلا تهرب مي، أو إذا كان عن طريق الإكزوست، إذا كانت السيارة مثلا بتدخن دخان أزرق، أدخنت السيارة بيطلع منها دخان مثلا أبيض كمان، فبنعرف إنه الآن عندنا في تهريب بكسكيت الراس يا إخواني، هو اللي يكون يهرب الكومبريشن لبرا. طيب عشان خلينا نحكي أجزم 100% إنه العطل كومبريشن، نجيب بخاخ مثلا منظف الكربريتر او مساعد التشغيل ونرش عند الكبك. اذا اشتغلت السيارة بمساعد التشغيل بعرف انا 100% انه مشكلتي كومبريشن. اذا ما اشتغلت السيارة حتما وقطعا بتكون المشكلة في التقسيمة بالكشاط الصدر هون بالتايمينج بيلت، يكون التقسيمة مش مزبوطة يا اخواني. طيب بما انه نحكي عن التقسيمة، حاب شوية اعرج على الموضوع على تقسيمة طرمبة الديزل يا اخواني. انا مرت علي سيارات يجمر فيها التيربو، يعني التيربو بصير لونه احمر زي الجمر، وهذا له سببين. اول سبب منهن يكون عيار طرمبة الديزل مش مزبوط، وثاني يعني مش جاي التقسيمة مش مزبوطة، مش متوافقة مع الكرنك ولا متوافقة مع الكام. والسبب الثاني يا اخواني اللي هو عيار الصبابات. طبعا عيار الصبابات يا اخواني اذا ما كان مزبوط ما بيكون في كومبريشن بالسيارة، لانه مثلا ممكن يكون الصباب فاتح لو بنسبة بسيطة يهرب الكومبريشن اثناء عملية الكبس، فيمنع السيارة انها تشتغل. فدائما لازم كل حوالي 80,000 كيلو نتأكد من عيار الصبابات. طبعا هاي الاشياء يا اخواني اللي تمنع السيارة انها تشتغل. حساس الكرنك، حساس الكام شافت يا اخواني. عندنا شغلة ثانية مهمة اللي هي حساس ضغط الديزل. طبعا هذا كيف نعرفه؟ او الرداد، في عندنا رداد كمان على مسطرة الديزل. كيف نعرف انه هذا الرداد متعطل يا اخواني؟ عن طريق في طريقة زي ما بيحكوا يسموها اولد سكول، نفك بربيش الراجع ونحاول نشغل. اذا كمية الديزل كانت كبيرة فبيكون الرداد خربان، او مرات البلاطة تاعت بلف الديزل تكون خربانة. والطريقة الثانية اللي هي اكثر حرفية يا اخواني، نفك البلف نفسه ونقيس بالاول عن طريق الفولت ميتر يا اخواني، نقيس قديش المقاومة بين اطراف البلف. هذول الاشياء اللي تمنع تشغيل المركبة بشكل نهائي. اما اذا كانت السيارة تأخذ وقت لتشتغل فعندي اكثر من احتمالية. اول احتمالية يا اخواني دفايات السيارة او السخانات، يتم فحصها يا اخواني باختبار الاكتيف تيست زي ما حكينا المرة الماضية، عن طريق اختبار الاكتيف تيست للجلو بلاج، اسمه هنا جلو بلاج بالانجليزي، للي بده يعمل اكتيف تيست لإلها. راح افرجيكم اياه هسه، احنا حضرناه بالمقطع الماضي، لكن للتذكير اي الجلو ريلي لازم مجرد ما كبسنا على كلمة تيست انه نسمع صوت طقة. نسمع، شايفين هذا الصوت؟ هذا يدل انه الريلي شغال. بعدين لازم نقيس باستخدام، طبعا هي مكانها شوي صعب عندي، ولا كان فرجيتكم كيف نقيسها بهاي. بعدين نتأكد انه الفولت واصل على كل دفاية الاربعة. طيب من علامات تلف الدفايات يا حبايبي، طبعا هي راح تشتغل معك السيارة بعد محاولتين او ثلاثة لو كانت الدفايات متعطلة، لكن بعد ما تشتغل السيارة راح يكون في عندي دخان. الآن إذا رائحة الدخان ديزل هذا الأمر عادي،
إذا راحت الدخان ديزل بسبب تحشير الديزل من كثر محاولات التشغيل. بينما إذا اختفت ريحة الديزل وظل عندي دخان أبيض بدون رائحة، وبعد ما حميت السيارة اختفى هذا الدخان، بيكون عندي المشكلة بالدفايات. عشان نتأكد هل هي دفايات أو حساس حرارة، احنا نفصل حساس الحرارة يا إخواني ونشغل الصبحية. إذا اشتغلت السيارة مباشرة بتكون المشكلة عندي بحساس الحرارة. حتى لو كان حساس الحرارة يعطيك قراءة على تابلو، يا إخواني بدك تعرف شغلة، إنه حساس الحرارة بيعطي قراءة بالبداية لكمبيوتر السيارة، وكمبيوتر السيارة بيرسل إشارة ثانية للعدادات أو الأمبير الخاص، خلينا نحكي زي ما بيسموه بالحرارة. فهو ما بيعطيك الحرارة الفعلية، لكن هو بيعطيك ضمن الرينج الآمن. لأنه لو شفنا إحنا الحرارة الفعلية للسيارة كيف مقدار انخفاضها وارتفاعها، راح يتوتر السايق هو يسوق. الشغلة الثانية، إذا كانت السيارة تشتغل مثلا وبعد ما نطفيها ب5 دقائق 10 دقائق ترجع السيارة تتأخر بالتشغيل، تكون المشكلة عندنا يا إخواني بخطوط الديزل. المرابط هذول شايفينهن، هذول المرابط يا اخواني لما ما يكون الماسكات مزبوط بيصير في زي تنسيم هواء بسيط. هذا الهواء اللي هون بيخلي لما بيدخل الهواء بيرجع كل الديزل للتنك، لخزان الديزل. فلما نجي نشغل مرة ثانية بياخذ مننا شوية وقت لحتى تتعبى الخطوط هاي بالديزل. كيف نكشفها؟ قبل عملية التشغيل نضغط حوالي يعني 5-6 مرات هون لحتى تقفل معنا هاي، تصير قاسية الطرمبة اليدوية أو الضراب، ونشغل. إذا اشتغلت السيارة مباشرة نعرف إنه في عنا إحنا الآن تهريب بالديزل، أو في تنسيم هواء بخطوط الديزل. في معلومة ثانية حاب أعطيكم إياها يا إخواني. إذا إحنا جينا وإحنا نضغط على ضراب الديزل هذا، المعروف إنه هذا يطلع وينزل. الآن لنفرض إنه أنا ضغطت عليه مرة ولما رفعت إيدي ما ارتفع معي، إذا أنت تعرف هون إنه في عندك واحد من ثنتين: يا إما الفلتر الديزل اللي هون مسكر، هذا بنسبة 40%، أو بنسبة 60% يكون الفلتر اللي بالتنك. في بتنك الديزل يا إخواني في فلتر صغير أو صفاية بتكون مسكرة بالمرة. إذا ضغطت أنت على ضراب الديزل وما اشتغلت معك أو ما ارتفعت معك هاي مرة ثانية. طبعا هذول هن كل الاحتمالات يا حبايبي للتشغيل. نعملهم مراجعة سريعة. أول إشي الفيوزات، الريليه، طبعا قبليهن الاموبلايزر، نتأكد انه مفتاح السيارة معرف، نتأكد انه السيارة ما في اي اكواد خطأ فيها. 2 منع التشغيل، حساس الكرنك، حساس الكام شفط يا اخواني، حساس ضغط الديزل تحت، هذا من ناحية حساسات وكهرباء. من ناحية ميكانيكي يا اخواني، احتمال يكون عندي ضعف كومبريشن، احتمال يكون عندي الصبابات بدهن عيار، احتمال يكون عندي تقسيمة الصدر او التايمينج بيلت مش معاير مظبوط يا اخواني التوقيت تبعه، احتمال يكون توقيت مظبوط لكن توقيت الطرمبة مش مظبوط. الاحتمال الثالث يا اخواني، احتمال يكون في عندي تنفيس بالهواء داخل خراطيم الديزل، او انسداد في فلاتر الديزل. اخواني محركات الديزل يعني خلينا نقول مش دقيقة زي محركات البنزين، انه في نسبة معينة من الهواء مع نسبة معينة من البنزين حتى تشتغل. لا، يعني هي بتشتغل لكن ما بتعطيك الاداء اللي بدك اياه اذا ما وصلنا احنا للنسبة المعيارية. فممكن فلتر مسدود، يعني كلمة فلتر هواء مسدود صحيح ما يخلي المحرك يشتغل، لكن لما يكون الفلتر مسدود بنسبة 100%، يعني كانك حاطه بصبة بطون، اما لو شو ما كان وضعه راح يشغل السيارة بس يعمل لها دخان. هذا باختصار يا حبايبي، أتمنى أنك تكون كسبت معلومة جديدة. آسف على الإطالة، وإن شاء الله أنك استفدت مني لو معلومة بسيطة. جزاني الله وإياكم كل خير ويعطيكم العافية يا حبايبي.